في المثل اللي بيقول لك الخضره في ايدك يابسه، هو ده ينطبق عليك. يعني هي جت على ال2 جرام اللي اشرف هيجيبهم، اقتصاد الذهب في العالم وقع. انا بقى معتقد ان انا كسبان بقى، ما انت رجل اعمال بقى، انت مش رجل اعمال اكسب بقى. قال لي لا ده انت خسران، كنت جاي تشتري مني والجرام ب 7000 جنيه، الجرام شوف دلوقتي بكام. طب انا مالي، انا واحد شاري ذهب. اجيب بقى آلة الزمن، هات لي آلة الزمن ورجعني، مش عايز ادفع الثمن. انا كان مالي بالاستثمار، انا مش رجل اعمال. هو التاني معاه فلوس، قال لك ربع سندات، ربع ذهب، ربع عقار. طب بالله عليك انت تعرف يعني ايه سندات؟ تعرف يعني ايه سند واحد يا مؤمن؟ ده انت السند الوحيد اللي في حياتك ما جاش. انا ليه سمعت كلامها برضه؟ ما هي شهرتها عمرها ما جابتني سنتي قدام، جاي في دي واسمع كلامها؟ يا راجل ده انت مفيش حاجه دخلتها في حياتك وعمرت، كل بيزنس تخشه يقول لك ده خسر، والله ده فشل، امبارح الشركات قفلت، ده الشركات فلست. انت كنت فين؟ ده الناس كانت بتعمل مليارات، انت كنت نايم. انت جاي دلوقتي امتى؟ ده الناس اللي كسب كسب يا عم، واللي جاب ذهب جاب ذهب، واللي ربح ربح يا عم، واللي عمل ملايين عمل ملايين. انت هات فلوسك شغلك في الذهب معايا، انت شكلك عقارات. انا بفهم في الشغل، انا بفهم في الاستثمارات، ادوني فلوسكم شغلها لكم معايا. قوم اجيب لك عقار، قوم هات اجيب لك 2 جنيه، هجيب لك ربع جرام ما يخسرش معاك جنيه. يلا هاتوا فلوسكم شغلها لكم معايا يلا.